بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناتي على خطى العارفين بالله. وكما رأيتم في عنوان الحلقة، فموضوعنا لهذا اليوم هو المراحل الثلاثة التي يجب أن تتجاوزها حتى تصل إلى الغناء من منظور جلال الدين الرومي رحمة الله ورضوانه عليه، فتابعوا معي. على بركة الله، وكما هو معروف فتراثنا الإسلامي غني جدا، ويعد جلال الدين الرومي رحمة الله ورضوانه عليه أحد أبرز أعلام التصوف والشعر العرفاني في التاريخ، وتعاليمه تتجاوز حدود الزمن والمكان لتقدم رؤى عميقة حول الوجود الإنساني والغاية منه. وفي خضم السعي البشري الدائم نحو الثراء، يطرح جلال الدين الرومي مفهوما مغايرا للغنى، مؤكدا أن الغنى الحقيقي ليس مجرد تراكم للمال، بل هو حالة روحية عليا لا يصل إليه الإنسان إلا عبر رحلة تحول ذاتي تمر بثلاثة مراحل متصاعدة. هذه المراحل تمثل خارطة طريق للسالك يتنقل فيها من التعلق بالعالم المادي إلى الاكتفاء المطلق بالخالق سبحانه، وهو ما يعرف في تراثنا الصوفي بالغنى بالله. والمراحل الثلاثة للغناء هي رحلة من اليد إلى الروح. فالغناء من منظور جلال الدين الرومي ليس حالة ثابتة، بل هو مسار تطوري للوعي يمكن تلخيصه في ثلاثة مراتب متتالية، كل منها يمثل اختبارا وتطهيرا للذات. نبدأ بالمرحلة الأولى، وهي غنى اليد، فن امتلاك المال دون أن يمتلكك. وتعني هذه المرحلة بكيفية تعامل الإنسان مع الثروة المادية والوسائل الدنيوية. ويقر جلال الدين الرومي بأهمية المال كأداة للعيش، لكنه يضع شرطا جوهريا لسلامة الروح، وهو عدم السماح للمال بالاستقرار في القلب. ولتوضيح هذا التوازن الدقيق، يقدم الرومي استعارته الشهيرة عن السفينة، حيث قال: الماء في السفينة هو هلاكها، والماء تحتها هو سندها. المال في يدك هو قوتك، والمال في قلبك هو هلاكك. فالسفينة التي ترمز للقلب أو الوجود الإنساني تحتاج إلى الماء الذي يرمز للمال أو للدنيا لتسير وتؤدي وظيفتها، لكن دخول هذا الماء إلى جوفها يعني غرقها. فالغنى الحقيقي في هذه المرحلة هو من يستخدم ماله بوعي ويجعله وسيلة للعطاء والخير والتزكية، دون أن يتحول إلى عبد له أو أن يشغل قلبه عن الغاية الروحية من هذا المال. المرحلة الثانية وهي غنى القلب، بمعنى التحرر بالقناعة والاستغناء عن الخلق. وهذه المرحلة تمثل نقطة التحول الجوهرية، حيث ينتقل التركيز من ماذا أملك إلى بماذا أكتفي. فغنى القلب هو حالة من القناعة والرضا الداخلي، وهي المرتبة التي يتحرر فيها الإنسان من الحاجة إلى الآخرين أو التعلق بما في أيديهم. في هذه المرحلة يدرك السالك أو المؤمن أن الفقر الحقيقي ليس فقر الجيب، بل فقر القلب الذي لا يجد اكتفاءه إلا في ذاته المتصلة بالخالق. فهذا الاستغناء عن الخلق هو عين الغنى، لأنه يمنح الإنسان الحرية المطلقة من قيود المدح والذم والطمع والخوف، وإنها حالة من الزهد الإيجابي الذي لا يعني ترك الدنيا، بل ترك التعلق بها.
المرحلة الثالثة وهي غنى الروح، وهي الاكتفاء المطلق بالله الغني سبحانه. وهذه المرحلة هي القمة الروحية والغاية القصوى التي قصدها جلال الدين الرومي، وهي مرحلة الغنى المطلق أو الغنى بالله. في هذه المرتبة يدرك الإنسان أن الغنى الحقيقي هو الله سبحانه وتعالى الذي لا يحتاج إلى شيء، وأن غنى الإنسان لا يتحقق إلا بالافتقار إلى الله جل في علاه، أي إدراك أن الفقر المطلق للذات أمام الغنى المطلق للخالق سبحانه. وعندما يصل الإنسان إلى غنى الروح يصبح غنيا بالله عن كل ما سواه، تتلاشى فيه الرغبة في التملك المادي أو حتى الحاجة إلى مدح الناس، لأنه أصبح مملوءا بالحب الإلهي والذي يغنيه عن كل شيء. وهذه المرحلة هي مرادفة لحالة الفناء في المحبوب، حيث يصبح الوجود كله انعكاسا للغناء الإلهي. ولطالما استخدم جلال الدين الرومي القصص في كتبه لتجسيد المفاهيم الروحية المعقدة، وتعد قصص الفقراء والملوك من أبرز الأمثلة التي تضيء مراحل الغناء الثلاث. فمثلا قصة الأعرابي وزوجته، والتي تحكي عن غنى اليد وغنى القلب، وقصة الفقير والكنز التي تحكي عن غنى الروح. فمراحل الغنى الثلاثة عند جلال الدين الرومي ليست مجرد نصيحة اقتصادية أو اجتماعية، بل هي دعوة إلى النضج الروحي وتزكية النفس. فهي رحلة تبدأ بالتحكم في المادة غنى اليد، وتمر بالتحرر من التعلق بالخلق وهي غنى القلب، لتنتهي بالوصول إلى الاكتفاء المطلق بالخالق سبحانه وتعالى وهي الغنى بالله. وهذه المرحلة هي التي وصفها جلال الدين الرومي في بيته الشهير: كنت خاما فصرت نضيجا فاحترقت. فالغنى هو النضج الذي يكتمل بالاحتراق في نار الحب الإلهي، ليتحول الإنسان من مجرد كائن يسعى وراء متاع الدنيا الزائل إلى روح متصلة بالغني سبحانه وتعالى. وصلنا إخوتي في الله إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم. أمل من الله أن تكون قد راقتكم. أشكر لكم متابعتكم وحسن إصغائكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.